شو اسمك؟ شو اسمك؟ بعرف عمو انت لحالك، ما تخاف. انت حر. انت شو حر؟ بعدنا نوديك لاهلك. شو اسمك انت؟ اسمه حر. ايه؟ شو اسمك؟ اسمه بشار. من وين انت؟ من وين من وين؟ من اي محافظة؟ من حمص، من حسكة، من دير، من الشام؟ لا تخاف لا تخاف، من وين انت؟ انت اسمك بشار. شو عائلتك؟ بيت مين؟ طفل فلاش بيخاف من الضوء. مو هلا قلت لنا، مو هلا قلت لنا من وين انت؟ مشان توصل لاهلك يا عمو، الله يرضى عليك. مو هلا خبرتنا من وين انت؟ من وين قالكم شباب؟ قلنا من ادلب. من ادلب. انت من ادلب؟ من ابو ظهور. من ادلب؟ ايه. تتذكر الشباب اللي كانوا معك؟ قلنا من ادلب ابو ظهور. انت وين كنت محبوس صيدنايا؟ تتذكر الشباب اللي كانوا معك؟ لا ما اعرف شيء. ما بتعرف انه بصيدنايا ولا بغير محل؟ انت رفقاتك اللي كانوا رفقاتك بتعرف اسمائهم؟ بتعرف اسماء رفقاتك؟ ما بيعرف. ما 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 بدي اعترف عنه. ما احنا ما عم نحقق معك. ما عم اقول لك اعترف عن خلص حدا. ما عم بفهم شيء، خايف. تقبرني امي، شوفي هذا الشاب شايفه؟ بشار بلاغي. بشار شو؟ اسمي بشار. بشار من بيت شو الكنية؟ منين انت؟ بشار سامر اليوسف. بشار سامر اليوسف. دفتر العيلة. شو دفتر العيلة؟ من وين انت؟ يعني سوري. لا تخاف لا تخاف لا تخاف عمو. من ادلب؟ لا تخاف. مو سوري من ادلب، من ابو ظهور. من